أنا شام. استنوا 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 استنوا، أول شي قبل كل شي حطوا لي like واشتركوا بالقناة، لأنه في كتير ناس عم تشوف الفيديوهات تبعاتي بس ما عم يشتركوا. بنكمل. أنا شام واليوم رح نروح ب vlog صغير. وصلنا لموقف الباصات، احنا حنطلع بالمترو هونيك. الجو كتير حلو، في عصافير هون بجننوا. طلعوا ده شوي هداك هو، شوفوا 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 ما أحلى، بجنن. في واحد تاني هون بس ما عم شوفه، بس هداك بجنن، شوفوا ما أحلاهم. حنروح هلا، تمام، حنطلع بالمترو. لوين بدنا نروح ما بعرف، المترو هو رح ياخذنا صراحة، فخليكم معي. طريقة اختيار المترو، نحن بنطلع بواحد منهم واللي بياخذنا بياخذنا، وين ما بياخذنا خلينا. Next stop, Churchill Station. This is a Capital Line train. Please transfer at Churchill Station to a Metro Line train at platform level, or go to street level to transfer to an LE Line train. Wow، عن جد هاي أول مرة بشوفه والله. يا جماعة خايفة، أنا خايفة أدير. شو ما أحلى هداك المتحف اللي كنا بدنا نروح له هذيك المرة، صح؟ شوفوا شوفوا المحتوى، طالعين على أساس مشوار عادي وهيك، يعني إنه جايين نتمشى، ولا لقينا لكم محتوى. والله عاد بتطلع فيه أسبوع كامل بتطلع فيديوهات جد. شوفوا بوظة، كنافة، سحلب، ايس كريم، ايس كريم. لا عن جد طلع ما احلاهم. احا نحن في عنا هيك. انا عم اقول العالم وين عم يروحوا، مختفيين، ما في عالم هون بكندا. ها ليك العالم، شوف تفرجوا، هدول هن اللي عم ندور عليهم. طالعوا الفعاليات. Do you guys want to join Dad on stage? Yeah, come on, it's gonna be fun. Come on, audience, give him a round of applause. All right, friends. I brought them up here to do the amazing spinning plate pass, where we're gonna take the plate from here down to there. Donovan's gonna stand right here. ايوه. Using only our wands. Who here thinks we can do it? It's a كلهم. little windy today. Who كلهم. doesn't think we can do it? So we're gonna do that one more time. Yeah. But we're gonna start it on this side. Okay, you're not gonna fart, right? You're okay? Okay, here we go. Everyone, abracadabra, 1, 2, 3. Abracadabra! All right, no more fart jokes, no more wind jokes. Okay, the wind is actually being crazy though. Hold it up nice and high. 1. All right, amazing. Put it right onto the middle. And bring yours down. 2. All right, Donovan, don't mess this up. 3. All right, Donovan, keep it, hold it right there, Donovan. Audience, are you ready for some danger? Say yeah. Yeah. All right, give it a tap. This is how children do it. Yes. Yeah. يلا خلينا هلا نروح نلاقي لنا محتوى تاني، لانه انا عن جد انا هون ما في. All right, friends, we're gonna let Donovan and his family. محتواكم جميل بس الاكل احلى صراحة. احنا راجعين لهذا المكان بس نحن رايحين ناكل، تمام؟ فبنروح ندور على شيء مطعم ناكل فيه. هذا المصور عم يصور، طلع ضحك ضحك الكاميرا. عمو الو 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 الو، ولا هون. المهم بدنا نروح هلا ندور على شيء مطعم ناكل فيه، بعدين رح نرجع لهون لانه هون في فعاليات كثير، مو بس هذا المكان، في اماكن هنيك كمان اذا شايفين في كمان هنيك عالم ما بعرف شو عم بيعملوا، فبنروح بناكل وبنرجع. يلا خلينا نروح ندور على مطعم. شوفوا المكان هون ما احلاه، بجنن. اوه ما احلاه هذا المبنى، شو احا ولا هداك الثاني. انا اول مره بجي لهون على فكره، يعني صرنا هون بس هي اول مره بجي لهون صراحه. المهم شوفوا شوفوا المكان وهداك المبنى هاي ها على فكرة هون جامعتي. ها والله انا ممكن مرة بطلع من المترو فما بعرف وين انا اصلا. المهم خلينا نروح امشوا. اوه احلى المكان. هلا بالطبقة المخملية. شوفوا المكان ما احلاه. شوفوا هذا الولد الصغير، انا هذا الولد ليش ما بشوفه بحارتي؟ ولا هذيك البنت ليش ما بشوفها بحارتي؟ شايفين هذا الجسر اللي بين المبنيين؟ هذا الجسر اللي بين المبنيين، هون كل المدينة تقريبا مجسورة بين المبنيين، مدري ليش بس حبيت حبيت، بس عن جد حلوين. إذا حابين نطلع شي نهار بهدول السكوترات اكتبوا لي تحت بالتعليقات مشان نعمل يوم كامل أو تحدي بهدول السكوترات. تمام؟ مطولين؟ مطولين كأنه. شوفوا المكان كتير حلو. أنا عن جد بطلع بس أنا من البيت للجامعة، من الجامعة للبيت، فهذا المكان يعني جد ما هي أول مرة بشوفه. وشوفوا هذا كأنه هذا باب المترو. طلعوا أحلى، تحسوا قديم من الأفلام القديمة المصرية أو الأفلام الأمريكية القديمة. باب هذا ما يمكن. المهم عم نمشي صارنا تقريبا كم دقيقة. طلعوا يمكن تحسوا هاي المدينة القديمة صح؟ نرجع لموضوعنا. عم نمشي صارنا تقريبا كم دقيقة، يعني ما صرنا 10 دقايق عم نمشي، بس قد منا جوعانين أنا حاستها ساعتين ثلاثة. ف الجوع يعني الجوع وشو بيعمل الجوع. هذا الشبين الماشيين قدامي محسسين انه كثير قصيرة، وانا كثير قصيرة. شوفوا هون في هلا نحن كنا عم نمشي انا واخي، فتاريتنا نحن لافين هيك، شو لافين هيك وراجعين هيك. ف قلت له لاخي انه نحن عند جامعتي، بس بعدين قلت لا اكيد لا بعيدة يعني لانه كانت. فشوفوا هدول الجداريات، هون كمان، وفي حيط هونيك على الطرف هلا بورجيكم اياه. هون تقريبا المدينة بال downtown كلها هيك، في مكان كله كله جداريات. فاذا انتم حابين تشوفون، وفي كمان اماكن مثل الميون هدوليك اللوحات اللي على الحيطان، ما بعرف اذا انتم شايفين ولا لا. اذا حابين تشوفوا هيك اماكن اكتبوا لي تحت بالتعليقات. وبس خلينا نكمل طريق. شوفوا هون بآخر الشارع هونيك في مبنى البرلمان، كمان مكان كتير حلو. في بعده كمان نهر كتير كبير. هلا هون المدينة اللي نحن فيها كلها أنهر وبحيرات، في غابات كمان. فبالفيديوهات الجاية رح أورجيكم كل الأماكن. ومثل ما قلت لكم هلا يمكن أول فيديو ما بعرف وين حكيت لكم، قلت لكم إنه إذا بدكم نطلع بهدول السكوترات قولوا لي مشان ناخذكم جولة فيهم. فكمان تعالوا أورجيكم الحيط من هون، شوفوا بجنن صح؟ هون جامعتي، هذيك هي، ما بعرف إذا مبينة معكم، بس هي بعد الشجرة تقريبا. فأنا لو إلي خبر إنه هيك كان ما خليته هو يمشيني، كان أنا قلت له امشي أنا بعلمك وبعلم بلد. هاي ليكنا وصلنا على المحل، بس المحل بالطرف الثاني، فخلينا نقطع ونروح نشوف شو رح ناكل. أنا متت من الجوع، شاكل قولوا لي شاكل. امشي يلا. شوفوا الشارع، هدول السيارات عم يستنونا لنقطع، بس نحن قليلين ادب يعني ما بنقطع، نقطع بكيفنا ونوقف بكيفنا. على ما اتذكر مو من هون بنروح لها، من هون. ها خلينا نروح ناكل. انا بروح وبرجع بقول الجو كثير حلو، لانه بكره بالشتويه، يعني بكره بالشتويه بتشوفوا شو كيف الشتويه. بس لا، لازم الواحد بالصيف هون بيطلع وبيفوت وبيشم هوا وبيشوف حياته، لانه بالشتويه بيعملوا سبات شتوي هون العالم. هذا هو المحل. هيا خلينا نفوت. هلا ليكنا وصلنا لهون، حنطلب. تمام، حنطلب من هون وناكل ونطلع ونشوف وين بدنا نروح كمان. وصينا على وجبتنا. عجبك صح؟ كل مرة بنجي لها. هلا شوي المنظر يعني مع الأسف بس إنه شبعنا الحمد لله، الحمد لله على نعمة الأكل. وهلا بدنا نروح نطلع نشوف وين بدنا نروح كمان. يمكن نرجع على المكان، يمكن نرجع على المكان اللي اجينا منه، ما بعرف. ف هلا نحن بدنا نمشي على التوكل، يعني نحن بناخذكم معنا على التوكل، فنطلع وين اجينا بتاخذنا بنروح. شوفوا المكان كتير رايق. شوفوا الجو ما أحلى، بجنن، يعني ما هو شمس كتير تمام ولا برد أبدا، فالجو هيك يعني نسمة حلوة، فيكم تمشوا وتطلعوا تتمشوا. ليكنا رجعنا، وخلينا نكمل الفعاليات مع بعض. ايوه عم ترقص. أنا عاجبني هذا الولد أكثر صراحة. شو ما أحلى الموهبة. أيوة. على فكرة عم تمطر الدنيا. نترك هذا المحتوى ونرجع لهذا المحتوى. شكل العالم بدهم يهربوا من المطر لأنه صارت تمطر والعالم كلها هربت. مع الأسف المطر خرب عليك شوي. بس والله حلو بجد، والله ما عم بمزح. ليش العالم راحوا ما بعرف. Thank you so much, Marcia. We will continue the festival as soon as the rain ends. So find somewhere to sit, but don't go far. We will be back. Okay. We are not daunted. Okay. كل العالم هربت. على فكرة المطر كانت كتير خفيفة، يعني مثل ما نكون شايفين خفيفة خفيفة ولا ما خفيفة. العالم ليش هربوا ما بعرف. يعني أنا حتى مفكرة أروح آكل بوظة هلا عادي، الدنيا صيف. Welcome to Canada. إذا حابين، ما بعرف إذا خلصت الفعاليات، يعني اذا خلصت الفعاليات فخل خلص يعني رح ننهي الفيديو. بس قبل ما ننهي الفيديو قولوا لي اذا حبيتوه، تمام؟ حطوا لي like واشتركوا بالقناة، اشتركوا بالقناة يلي مو مشترك اشترك بالقناة، تمام؟ واذا حابين في اماكن كتير حلوة مثل هذا المكان وهذا المكان وفي هذا المكان، كل الاماكن هون يعني بتجنن صراحة. انا كلمة صراحة معلقة عندي. Just give them to Gina. تمام، مدري ليش. فاذا حبيتوا الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة وشجعوني، يعني شوي شوي شجعوني مشان اعرف اعمل فيديوهات حلوة واطلع لكم فيديوهات كتير يعني وحشة. تمام. والمطر يعني حلو المطر، والله حلو المطر. يعني هلا يمكن اروح اكل بوظة عادي. بدي اروح وقف جنبها. Hi. Dancing in the rain. والله كتير طويلة انت، ليش هيك؟ طلعوا طلعوا بالفرق بيني وبينها. طلعوا. ف الله يعينك ويكون بعونك عم تمشي بهالمطرات. خلينا نروح نكفي مشوارنا ونشوف. يعني احنا اجينا من هون وجبنا الخير معنا من هون. وصارت تمطر الدنيا وغيمت الدنيا والعالم كلها هربت. ليش هربتوا؟ مطر مو ثلج، مطر. Hi، خلينا نروح نشتري بوظة، نتحدى هالمطرات ونشتري بوظة. ليكو اشتريت البوظة تحديا بالمطر وبالناس اللي راحوا وهربوا كلياتهم مدري ليه. خلص الفيديو لليوم، بس هلا نحن رايحين على البيت، تمام؟ بس هيك تمام، لانه دابت. شوفوا ايدي كيف صارت، يعني لدرجة انه ما في. ليش انا عم كذب على المطر؟ يعني في مطر، الدنيا تعبينا مطر. المهم بس انه مو برد، يعني الجو حلو جد. ف اشتركوا بالقناة، تمام؟ وحطوا لي لايكات كتير مشان اضل انزل فيديوهات، تمام؟ واضل انزل فعاليات. الفعاليات هون ما بتخلص، لا صيف ولا شتاء، والاماكن كتير كتيرة. بس حطوا لي like واشتركوا بالقناة مشان انزلكم اكتر وفيديوهات احلى. بشوفكم فيديو جديد، سلام.